إن العقيدة السلفية تنتهي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن العقيدة السلفية تسند إلى صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما كل عقيدة تخالف العقيدة السلفية فلا يستطيع أصحابها أن يرتفعوا بها إلى زمن التابعين، فضلا عن زمن الصحابة رضوان الله عليهم، فضلا عن زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أيها الفضلاء، إن هناك مصطلحا عظيما يدور على ألسنة العلماء، ألا وهو مصطلح أهل السنة. وأهل السنة هم الذين عظموا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولزموا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولزموا أصول السنة التي قررها وكررها وبينها أكابر أهل السنة، نقلا عن متقدمي أهل السنة، وأخذا من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن لزم السنة ولزم هذه الأصول وعظمها وعمل بها فهو من أهل السنة. ويقابل هذا المصطلح العظيم مصطلح أهل الأهواء والبدع، فكل من لم يعظم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو من أهل الأهواء والبدع، وكل من خالف أصلا من أصول أهل السنة مع العلم بذلك وبيان ذلك له ومع ذلك يأبى إلا أن يبقى عليه فهو من أهل الأهواء والبدع.